خطوة نغسل بشرتنا وننتظر ساعة كاملة. بعدها ناخذ ورقة الكلينكس ونخليها على بشرتنا بهالطريقة هذه كأنه دنشفها. اهم شي بنات انه تضغطون على كل الاماكن اللي بالبشرة. إذا الورقة كان ما بيها أي زيت وتحسون وجهكم مشدود نوعا ما وبي أماكن جافة أو متقشرة، هذا معناها إنه بشرتكم جافة. إذا وجهكم صار بيه احمرار أو صارت عندكم أماكن ما مريحة مثلا تحرق شوية، هاي معناها إنه بشرتكم حساسة. وإذا حسيتوا إنه وجهكم مشدود بس ما بيه أي جفاف، هاي معناها إنه بشرتكم طبيعية. إذا لاحظتوا إنه أكو زيت على الورقة ببعض الأماكن مثل منطقة الأنف أو الجبين، ووجهكم يكون فيه جفاف ببعض الأماكن الأخرى مثل الخدود، هاي معناها إنه بشرتكم مختلطة. وإذا الورقة كان بيها زيت ببعض الأماكن أو أغلبها وبشرتكم ما بيها أي جفاف، هاي معناها إنه بشرتكم دهنية. أتمنى إنه عجبكم هذا الفيديو واستفاديتوا من عنده، وانتظروني الجمعة الجاية بفيديو جديد.